واش la famille، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحة لاباس؟ مرحبا بكم في فيديو جديد مع موتور جديد ديالي، اللهم بارك، الياماها FZ6. المهم غادي ن partager معكم بزاف ديال les informations بالنسبة لهاد الياماها FZ6 اللي خديت. غادي نحاول داكشي نقسم لكم باش ما يوليش الفيديو طويل بزاف. وحنا ان شاء الله شادين طريق لاكادير نجيبو دويره. بسم الله. هادي الدراري موديل 2008، ديوانه 2013، موتور ضرب حاليا ضرب 39600 كيلومتر. غادي نتحدث لكم على كيفاش وعلاش خديت هاد la moto بالضبط وما خديتش شي موتور اخر. المهم كما كتلاحظوا، كما شفتوا في الفيديوهات اللي قدم، انني صافي وليت مليت بزاف في موتور الشينوا ديما ديما. وفعلا موتور الشينوا راه مزيانين، ماشي مزيانين اقتصاديا، تمشي بهم الخدمة الدار بحال هكا، mais السفر تيكون صعيب. انا كتسافر بموتور الشينوا تربيه مسافة طويلة بحال هكا ما كتحس بداك الادرينالين وداك الشعور انك تكون غادي بشي village وتكون باش découvrir بزاف ديال البلايص بموتور الشينوا. داكشي تيكون م risqué بزاف، ماشي بحال موتور كبير. مع الوقت غير كيضرب عام عامين صافي الموتور كيولي فيه التسلسل بزاف، كيولي فيه ال vibration. داكشي علاش انا قلت ولا بدا خصني، اصلا انا باغي نعيش الشعور ديال الموتور كبار. هنا سيدي بدات الرحلة ديال البحث. سولت الدراري صحابي في اكادير، قلت لهم عافاكم الا بانت لكم شي ميزة تكون ماكينة 600 عيطوا عليا. المهم صيفطوا لي بزاف ديال الميطرات، لقيت واحد الهورنيت، لقيت واحد الياما XJ6، لقيت واحد ال R6 حتى هي. mais ال R6 الصراحة ما كنفكرش ناخذها حيتاش انا لله ودا احمد باش دوز من 110 ل 600 وتاخذ sportive راه بزاف. sportive كتبقى حاضر، خص تكون عندك déjà l'expérience في ال roadster عاد انك تفكر دوز لل sportive. حتى لقينا واحد الياما XJ6 matricule 33 ديال اكادير، mais خرجات مشات الرباط عند واحد الصديق سميتو واش عصام ولا اسامة، ما بقيتش عاقل. صافي بقى فيها الحال، قلت ناري كون باقي هادي في اكادير كون ديتها بالجرا. المهم ما مكتباش، صافي بديت عاوتاني كنقلب. سولت عليها الدري صاحبي محسن تيوتيو، راه احسن mécanicien في العالم، تحية ليه في هذا المنبر. عيط عليا قال لي رشيد راه لقيت لك واحد الموتور، واحد الياما FZ6، راه مولا جا عندي قد عندي شي تويشيات. سولته واش غيبيع، قال لك اه. قلت ليه، قال لي الا بغيتي دوز تشوفو. قلت ليه الله يسخر، قلت ليه ولكن انا راه خدام ما عنديش الوقت ندوز. قال لي واخا انا نصورو ليك وباش ما كنرد عليا. صافي هو صيفط لي التصويرات، ها هما كما كتشوفوا. شفت الموتور نقي اللهم بارك. ناحية التصوير بعدا اللي شفت بان لي الموتور نقي ديال بصح، بان لي ال carénage ال guidon كلشي هو هذاك. قلت ليه محسن واش الموتور زوين؟ قال لي شوف رشيد راه الموتور نقي ديال بصح، فيه كلشي standard، هادشي كلشي اللي كتشوفو راه standard، ما كاين حتى حاجة مبدله هنا. المرايات ديالو standard، la bulle ديالها standard. واش garantie سي محسن؟ قال لي اه. قال لي موتور غتشريو عينك من غير مدينة رشيد، غير هو واحد الاشكال طال فيه الثمن. المهم قلت ليه شوف واش بصح هذا الثمن؟ قال لي اه داكشي اللي قال لي، ولكن انت راه ملي تبغي تجي تشوفو راه غادي نناقشوا مع الثمن. قلت ليه الله يسخر. صافي المهم درت معاه ال rendez-vous السيمانة الجاية، قلت ليه نتلاقاو. مشيت عنده للدراركه وجا عندي السيد مول هذا الموتور، غير جا وقف قدامي، غير شفت الموتور في اول نظره ناري واحد الشعور، عرفتي راه ما يمكنش نعبر لكم، عرفتي واحد الشعور يا سلام، عرفتي لا الحب في اول نظره. عرفتي une fois شفت الموتور قلت ناري هذا الموتور ديالي ما كاينش المزاح، عرفتي واخا يطلب فيه اكثر مازال ما غاديش نتسوق، حيت صافي عشقت الموتور. حيت ما يمكنش تلقى شي ياماها FZ6 موديل 2008 ديوان 2013 ضربه 39000 كيلومتر بهاد l'état هادي. الصراحة عجبني الموتور، عطاني السيد قال لي اكسر دور به، درت به الصراحة شفتي واحد الدويره، عرفتي واخا تدور بالموتور راه باقي تكون فيك ديك الخلعة ديال الموتور، حيت الموتور ماشي ديالك انت غير باغي تسييه، فيها الخلعة بزاف، ما كسيريتش ليه مزيان. قال لي راه top speed كيوصل حتى ل 240. وما عمرو وصلها. قال لي كنوصل 170 180 وكنحبس. قال لي انا ما عنديش مع السرعه. السيد تا هو قال لي راه شحال من واحد جا عندي الموتور باغي نبيع ليه، ولكن الناس كيعطيوني الثمن قل، وانا اصلا ما باغيش نبيع لشي واحد اللي غيتكرفس عليه. قال لي انا باغي نعطي موتور لشي واحد اللي تهلا فيه، شي واحد اللي غيكسب، ماشي شي واحد اللي غياخذ الموتور يكرفس عليه. صافي ناقشنا الثمن، قلت لها تنقص ليا شويه، قال لي يكون خير. قال لي متى تكاتبوا؟ قلت ليه غدا نمشيو la visite، ندوزوها في la visite بحال هادي نيت la visite technique في دراركا. دوزنا la visite، خلصنا يمكن شي 300 درهم باش دير تحويل الملكيه. la visite دار تحويل الملكيه، تكاتبنا تما في المقاطعة عندهم ولا ما عرفت، ما عقلتش مازال داكشي، دوك les étapes القدام ديال الكريتينا وداك التخربيق راه ما بقاش. المهم تكاتبنا ب 50 درهم، دخلنا داكشي لل système. هادشي اللي خسرت تقريبا من جيبي 50 درهم، زيد عليها les timbres 4 دراهم، زيد عليها la visite technique 300 درهم. المهم عقلوا على هادشي مزيان. السيدة اللي تما اللي تكاتبه قالت لي واش بغيتي تدفع لل système هنايا عندنا نيت باش تخلص الضريبة على الخيل. دابا عندي 6 في القوة الجبائيه، يعني كتخلص 650 درهم. المهم داكشي اللي خلصت صافي. من بعد كتدفع ال dossier ديالك ماشي لل travaux publics، كتدفعو غير في Cash Plus. دابا les Cash Plus هما اللي كياخذوا بحال اللي غيدير تحويل الملكية الموتور ولا الطوموبيل، كتدفع ال dossier غير في Cash Plus gratuitement، ما تتخلص والو. كتعطيه carte grise القديمه، كتعطيه فوتوكوبي ديال la carte ديالك، وكتعطيه دوك الوراق ديال الضريبة وداكشي دابا اللي درتي ديال المكاتبة. صافي هذا ما كان. بغينا نكسروا الموتور، ولكن شوف انا راه موتور ما زعمش عليه بزاف، حيت خصك تقرا الموتور مزيان، تشوف الرويد ديال شحال مكونفلين الرويده ديال اللور ديال القدام، خصك تعرف شحال كتوزن انت، خصك تشوف الريح واش كاين الريح ولا لا، donc وشوف الطريق واش مزيانه ولا لا، واش تكسيري فيها. عليه كاين بزاف ديال الحوايج كيتقالوا. شي طريق ما مخالطش فيها، ما عرفتيش كي دايرة، ما خصكش تورك فيها نهائيا باش تحمي راسك من الخطر. يا ربي السلامه. غنوقف في هاد station نشوف شكون اللي صونا لينا قبيلة. السلام عليكم. قول لي الطريق كادير واش نقدر ندوز من هنا ياك؟ لا ما بغيتش ديال l'autoroute، بغيت ندوز في الطريق اللي دايزه هي طريق مسكرود. الا بغيت طريق مسكرود خصك ترجع معانا. هكذاك. الطريق الاخرى ديال يا خصني نرجع تما ديال مخالط هنايا دروك. اي مخالط هنايا.